Hola amores, j'espère que vous allez bien. Alors on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo qui va parler de la confiance en soi. C'est un sujet اللي نتوما حوستوا عليه واللي نتوما طلبتوه دونك لبيت الطلب ديالكم. نسقسيكم سؤال انت ولا انت اللي راكم تسمعوا فيا اليوم، هل الثقة بالنفس تكون فطرية او مكتسبة؟ دونك خمو نورمالمون راهي عندكم لا ريبونس، خلوها في بالكم. الوغ الاجابة الثقة بالنفس تكون مكتسبة ماشي فطرية، يعني سي با إيني، سي با كيلكو شوز اللي نتزادو بها. خاطيها الكوتي الوراثي ليغيديتي وخاطيها لو كوتي بيولوجيك لي كروموزوم. دونك واش نفهمو من هذه الإجابة ديالي سي كو اللي عنده مشاكل في الثقة بالنفس ولا نقص في الثقة بالنفس ça peut se régler, on peut la développer تقدر تتطور. دونك نبدا لكم ان تيت ابيرسو على وقتاش نقدروا نهدموا الثقه بالنفس تاعنا ولا وقتاش ما تتطور لناش بالصوره السليمه الصحيحه. الوغ اي حاجه اي سلوك مكتسب يبدا كي طفل يكون صغير بيان انتوندو. طفل يكون صغير dans sa petite famille, c'est-à-dire la maman, le papa, sous le même toit, عايشين تحت سقف واحد. إلا كان عايش مع اون فامي اللي فيها ليبر بروتيكسيون. سي كوا اون ليبر بروتيكسيون؟ هي الحمايه المفرطه. ان انفون تري غاتي يكون مفشش بالدرجه تاعنا، trop gâté. Il n'a pas l'occasion، يعني ما تجيش l'occasion باش يسيي يدير كاش حاجه، alors que normalement هو اللي يبادر، عنده المبادره في القيام بالاشياء. هو لا تالمون سا مامون فشاتو. دايوغ كاين ان اوتر كونسيبت اللي هو لا مامون بول، الام الحاضنه. دونك او ليو تخليه هو يدير الحاجه هي تسبقوا ليها. دونك هذا الانسان عمره ما حيعرف المهارات تاوعو ولا واش عنده كوم كومبيتونس باسكو جامي سيا دار الحاجه سبقوه ليها. دونك هذا لو بروميير اكزامبل. دوزيام اكزامبل عندنا اون فامي ريجيد، يعني تكون كاينه اون ريجيديتي بزاف مزيرين لي بارون تاعهم متسلطين ou autoritaire. Donc هذاك l'enfant il n'a pas le droit à l'erreur، ما يقدرش يغلط il va payer le prix très très cher. donc ما حاش يغلط. هنا وين ما تكونش عندهم هذا النوع من الاطفال اللي زادوا في هذه العائلات، ما حاش يكون عندهم ثقه بالنفس. اي بيان سور ما رانيش نلوم لي بارون، نو با دو تو، مديت لكم ان تيت ابيرسو يعني صوره كيفاش هذا الطفل العائله اللي تربى فيها كيفاش حتقدر تاثر فيه، باسكو الطفل رانا عارفين كامل باللي الطفوله الاولى لونفونس بريمير اللي يعيشها الطفل موراها حيكونوا كاينين دي سيكال. دونك ما تنساش بلي حتكون عنده تنشئه اجتماعيه ثاني في هذه الفتره، لا سوسياليزاسيون ديالو، موراها يخرج للمدرسه والمجتمع يقابلو ويواجهو. هذا كان بالنسبه لابيرسو. دوكا حبيت نمد لكم ماشي دي سيمبتوم باسكو ما نقدروش نسموهم دي سيمبتوم، مي بلوتو جو بريفير لو مو العلامات. يعني هذه العلامات يبينون هذاك الانسان ما عندوش ثقه في نفسه ولا ثقه بالنفس ديالو ناقصه. دونك لو بروميير انديس راني صلت الكلمه. لو بروميير انديس اللي هو لي ساكريفيس، التضحيات. هذا الانسان اللي ما عندوش ثقه بنفسه تكون عنده التضحيات بزاف، سيتادير رايو ما يمدوش باش ما يوجعش واحد اخر، يضحي برايو. نصيبوها مام في سمول ديتيلز، يعني في لي ديتاي الصغار كامل. حوايجو يمدهم نورمال، الماكله ديالو رايو ما يمدوش كساسوا في الخدمه او سان بلوتو دو سا فامي. دونك عنده بزاف لي ساكريفيس. ليسونسيال يفي بليزير aux autres، يرضي على وحده، يرضي واحد اخرين على حسابه هو. دوزيام انديس اللي هما لي جوستيفيكاسيون. الوغ انسان اللي يكون عنده ثقه بنفسه عاليه، عنده عفويه اللي هي لا سبونتاني، يعني اي حاجه يديرها ما يخممش موراه، ما يخممش علاش دار هكاك ولا علاش قال هكاك، ما حاش يمد تبريرات، ما حاش يمد دي جوستيفيكاسيون. الانسان اللي عنده نقص في الثقه بالنفس صدقوني يقعد في جماعه يقصر، مي كل كلمه يخرجها يكون قرا لها حسابها، وكل كلمه يقولها يعاود يجوستيفيها باسكو يخاف الناس يفهموه اوترومون، يخاف الناس يجوجيوه باسكو علاش ما عندوش ثقه بنفسه. تروازيام انديس اللي هي ليزيتاسيون، بالعربيه التردد. التردد il prend pas des décisions وحده، ما يقدرش يرقد وينوض يقول غدوه ان شاء الله
ولا اليوم جي ديسيدي نروح نفطر في الريستوران فلاني. هذه في لي كا صغار. كي تزيد تكبر الحاله il peut pas prendre des décisions que ça soit مع مرتو في العائله ديالو في الخدمه. اميناجمون دو بوست جامي يقولها باسكو عنده ليزيتاسيون. ما يقدرش يدوموندي اون بروموسيون ترقيه في العمل باسكو عنده اون ليزيتاسيون. وشنو تانيك عنده تانيك يحب وحده. Il peut pas faire une déclaration d'amour parce que il hésite encore. Il se dit non, j'ai pas assez d'argent, je suis pas beau, ما عنديش les capacités ولا ما حاجه تقبل بيا. هذه في ليزيتاسيون. عندنا الكاتريام انديس اللي هي ليزولمون. كي نقول لكم ليزولمون نقول لكم نكسبليكيها لكم في دو مو. ما عندوش اون في سوسيال، حياه اجتماعيه. الحياه الاجتماعيه من واش تتكون في ميسكم؟ الحياه الاجتماعيه هي الانسان اللي عنده نشاطات، يقوم بالرياضه، ينخرط في لي اسوسياسيون، يفي بارتي من الجمعيات. اون في سوسيال سي الجانب العلائقي ايضا. يعني ما حاش يكونوا عنده دي ريلاسيون انتربيرسونيل كسا سوا دي ريلاسيون اميكال ولا اموروز، هادو كامل يدخلوا في لا في سوسيال. ليزولمون يكون واضح، ما عندوش حياه اجتماعيه، سيتادير ما عندوش صحابو ثانيك، ما يخرجش مع صحابو، ما يديرش دي بيفواك، ما يديرش. دونك لا جينيراسيون هذه راهي باينه واش يدير، كيفاش هم يخرجوا مع صحابهم يسهروا، كيفاش البنات مع صحابات، الطفله مع صحاباتها. سانكيام انديس اللي هي لا كومباريزون. لا كومباريزون شوفوا، لا كومباريزون تيلمون والفناها، تيلمون كبرت معنا حتى ولات داخله في لو سيكل نورمال دو نوتر في. سبحان الله. La comparaison نديركم ان اكزومبل. سيتادير نورمالمون ربي يحفظهم يماك ويما ويماها ويماه وكامل كبرونا على لا كومباريزون، واللي هي حاجه ماشي مليحه. تقول لك شوفي لالاك، تكومباريك بنت عمك، تكومباريك بوليد خالك، تكومباريك بنت فلانه فهمتوني؟ دونك لا كومباريزون عيانه بزاف. الا الطفل تكومبارا هو صغير كي يكبر يقعد يكومباري في روحو. il peut pas faire le pas parce que comparer روحو مع واحد اخر يقول لك لا انا ما نلحقش. et le problème c'est que يكون هذه الفكره السلبيه ويامن بها. دونك بير كو سا يكونها هو ويزيد هو يامن بها. alors par rapport aux indices هادو هما 5. قعدوا لنا لي زانغريديون و لي زيبيس باش نعليو الثقه بالنفس تاعنا، اللي نخليها لكم دون اون اوتر فيديو اللي نحطها بروشينمون ان شاء الله يا ربي. اليوم سيتي اون فيديو دو كومباك. انا عاودت وليت بعد غياب دام بزاف، طولت جو سي كو طولت، مي فوالا جو سوي دو روتور الحمد لله. اليوم راكم تشوفوا فيا بحله جديده، راني جو بورت لو فولار ديالي الحمد لله. العقوبه كل وحده راهي حابه تلبسو. c'était une décision اللي الحمد لله راني فرحانه بها وراني قانعه بها ودرتها par conviction عن قناعه. Alors si vous avez aimé la vidéo, n'hésitez pas à liker, à partager, surtout partager مع les autres comptes هكا باش ناس واحده اخرى تعرفني، باش d'autres abonnés يزيدوا يجوا ونقدر نعاونكم كامل وتعم الفائده. N'hésitez pas aussi à laisser des commentaires, ça me fait toujours plaisir de lire vos commentaires, vos messages. انشغالاتكم اطرحوهم لتحت، لي سوجي اللي حابين نهضر فيهم كتبوهم لتحت، ونلتقي في فيديو آخر إن شاء الله.